حوار بين جعفر شعيب والطبيعة. بقلها جاي عليكي اعتب وارمي السهام، كونك الام وهون حصحصت الكلام. بعرف الام بعطفها بتروي الدنيا، بس اللي شفته العكس، غدر وانتقام. بتقلي هدي التروى وعلى الحرف حط نقوط، وكلمة عطف على العاق في إلها شروط. امك انا وخلقت حلوة مزينة، وبمعولك شوهت وجهي بالخطوط. قلت لها مني اسمعي والدمع ع خدي جرى، فيكي خلقنا ضعاف رجال ومرأة. بالمعول المذكور قصبت الحجار، ومرقد عملت وكنت نايم بالعرى. قالت قلبي كبير وحق تبني والبناء، بشروط بده يكون لتعيش بهنا. شفتك عبثت وصار هلأ واجبي، تهذبك مفروض اتدخل أنا. قلت لها عندي عبث مزبوط لكن مكتفي، ببيت وحديقة وحب عقلبي لفي. وشوفي يا أمي الحقد اللي بقلبك إلي، وعيت الصبح والإيد جهدي مختفي. قالت الجهد اختفى لما همست بمسمعي، بعينك صغيري صرت مش عم ادعي. صاروا الكواكب مقصد العاقل جموح، والله سمح لي وقال حقك تمنعي. قلت لها عم تمنعيني من التطور والنمو، ومعقول ما ترضي لابنك بالسمو. حقي على المريخ رايح اخده واغزي الفضا، وبالعلم اتحدى العلو. قالت حقك، أنا مش ضد تنظيم الأمور، وما بمنع التحليق بجناح الطيور، لكن جناحك صار قاتل معتدي، والدم مشروبك عطاولة الفطور. قلت لها قولي شو بدك حاج لف وحوربي، منك تعبنا والليالي مرعبة. زعلتي وخصرك هز مزلزل، امبارح خسرت البنت واليوم الصبي. قالت هزيت خصري على المباني بعين تاب، وبسوريا الأرياف هزت والهضاب. يا بتعقلوا يما بهزي شامل، بخلي المباني والبشر تحت التراب. هزيت خصري على المباني بعين تاب، وبسوريا الأرياف هزت والهضاب. يا بتعقلوا يما بهزي شامل، بخلي المباني والبشر تحت التراب.